سبسكرايب يا غليل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد رمضان. ان شاء الله يا شباب النهارده هنشرح الاي سي جي انتربريتيشن بارت 1 اللي هو الجزء الخاص بالنورمال. انتظروني ان شاء الله قريبا. هنشرح الاي سي جي انتربريتيشن بارت 2 او الجزء الخاص بالاب نورمال اللي هي diseases اوف ذا هارت. هنبتدي نشرح في الاي سي جي. قبل ما نخش في الموضوع محتاجين نعرف الامبالسز دي بتحدث ازاي، بتمشي ازاي، ايه الاول بينقبض وايه بينبسط. بعد كده نطلع بقى الكلام اللي بيحدث جوه الهارت للرسمه اللي بتطلع لنا بتاعه الاي سي جي. اولا البيس ميكر اوف ذا هارت بيتكون من عقدتين اللي هي الاس اي نود، الساينو اتريال نود، والاي في نود. الساينو اتريال نود دي موجوده في الابر بورشن اوف ذا هارت، ودي اللي بتطلع الامر بالانقباض. ازاي؟ فسر لي يا عم الكلام ده. دلوقتي لما الرايت اتريوم الاذين الايمن يمتلئ بالدم، تبتدي الاس اي نود تطلع الفاير بتاعتها، تطلع الامبالسز بتاعتها، هي اللي بتدي الامر بالانقباض. ليه؟ عشان كل مكان في الهارت ينقبض بشكل معين وبدرجه معينه. فاول ما الاس اي نود تطلع الفاير بتاعتها تروح للاي في نود. الاي في نود هتأجلها شويه. ليه تأجلها شويه؟ عقبال ما الرايت فنتركل والليفت فنتركل يمتلئوا بالدم، واول ما يمتلئوا بالدم واخر فولو 14 تبتدي الاي في نود بعد ما اجلتها تزقها شويه. هتزقها فين؟ للباندل اوف هيز. الباندل اوف هيز دي موجوده فين؟ موجوده في السبتم. اول ما تروح الامبالسز للباندل اوف هيز تقوم متفرعه الى فرعين، فرع في الرايت فنتركل وفرع في الليفت فنتركل. الفروع دهيت فيها الياف، ليفه يمين وليفه شمال. اسمهم ايه؟ اسمهم بيركنجي فايبر. يبقى يعني ايه بيركنجي فايبر؟ دي شبكات الواي فاي بتاعه القلب. The network of fiber that transmit the impulses through the ventricular wall. فتروح البركنجي فايبر دهيت موزعة الامبالسز على الحيطة او الحوائط بتاعة البطين الايمن والبطين الايسر. فيقوم القلب، يقوم الرايت فنتركل والليفت فنتركل والرايت اتريوم او القلب كله عموما ينقبض. تاني سريعا كده كله تاني. اول ما الرايت اتريوم يمتلئ بالدم تروح الاس اي نود مطلعه الامر بالانقباض، تطلع الفاير بتاعتها، تقوم زقاها للاي في نود. الاي في نود دي يا شباب، الاي في نود دي البوابه الوحيده اللي الامبالسز بتعدي عليها قبل ما تخش كل من البطين الايمن والبطين الايسر. تقوم الاي في نود مأجلها شويه عقبال ما الرايت فنتركل والليفت فنتركل يمتلئوا بالدم، واول ما يمتلئوا بالدم تقوم زقاها للباندل اوف هيز. الباندل اوف هيز دي موجوده فين؟ موجوده في السبتم. بعد كده تقوم الباندل اوف هيز دي متفرعه الى ليفتين، ليفه يمين ليفه شمال اللي هي بيركنجي فايبر، عشان توزع الامبالسس على كل من البطين الايمن والبطين الايسر، يقوم القلب كله ينقبض. تمام، نبتدي بقى الرسمه اللي بتطلع لنا بتاعه الاي سي جي نفسرها ازاي. بتبقى فيها موجات كده وشويه لخبطه كده هنعرفها. الموجات دي اول موج بي ويف كيو ار اس تي. ايه يا عم فهمنا؟ افهمك. البي كيو ار اس تي دي حروف من الابجديه العالم بتاع القلب اخدها واطلقها على الويف اللي بتمشي في الاي سي جي اللي بنشوفها على الورقه بتاعه رسم القلب دي. طب حلو، ليه اللي اخترع لنا رسم القلب ده اختار الحروف بي كيو ار اس تي وفي يو بس؟ هنشوفها بعد كده في قريبا ان شاء الله في الجزء بتاع الابنورمال. ليه اختار الحروف دي؟ ما جابش مثلا اي بي سي دي ليه؟ نشوف. لان الحروف اللي في اول الالفابيتك اللي هي الابجديه تم استخدامها من قبل من علماء تانيين حاولوا رسم كهربي للقلب وفشلوا. فلما جه انثوفن، مين انثوفن ده اول عالم عمل رسم القلب يعتمد عليه حتى الان. قال لك يا عم انثوفن ده جه يستخدم الحروف الابجديه الاولى لقاها استخدمت، جه يستخدم النص الاولاني من الالفابيتك اللي هي الحروف الابجديه الاولى لقاها استخدمت من قبل علماء تانيين حاولوا رسم كهربي للقلب وفشلوا. فعشان كده قرر يبدا بالنص الثاني من الابجديه. فبقت عنده مشكله. ايه المشكله اللي عندك يا عم؟ الحرفين اللي هما الان والاو. فعشان كده قرر يبدا بالبي. لحد كده تمام، موضوع سهل وجميل بس محتاج تركيز. نكمل يا شباب. في تفسير الاي سي جي بيكون مكون من بي كيو ار اس تي. تمام. البي دي
بتمثل ايه في الهارت، الميكانيزم وفي الامبالسز اللي احنا لسه قايلينها في الاول. البي دي بتمثل لما خروج الامر بالانقباضه، عندما يمتلئ الاذين الايمن بالدم تقوم خارجه الانقباضه للاي في نود. يبقى البي ويف دي بتمثل ايه؟ خروج الامر من الانقباضه من الاس اي نود او العقده الاذينيه اللي موجوده في الابر بورشن اوف ذا هارت. تمام. بعد كده بي كيو سيجمنت. البي كيو سيجمنت دي خروج الامر من الانقباضه من الاس اي نود للاي في نود. بعد كده الكيو ار اس. الكيو ار اس اللي هي الموجه دهيت دي اللي هي بقى عمليه سريان الامبالسس من الاي في نود، تتاجل شويه قبل ما الرايت فنتركل والليفت فنتركل يمتلئوا بالدم، تقوم زقها للبندل اوف هيز، وبعد كده توزعها بالتساوي عن طريق بركنجي فايبر اللي هي شبكات الواي فاي لكل من البطين الايمن والبطين الايسر. بعد كده الاس تي سيجمنت دي خلاص بقى عمليه خروج الدم من البوث فنتركل او رايت والليفت فنتركل لمساره الطبيعي. طب التي ويف دي بتمثل ايه؟ الريلاكسيشن، عملية الراحة. الباشا لما انقبض عمل لنا بي ويف، ولما انبسط عمل لنا تي ويف. انت عمال تقول انقبض، انقباض بطين، انقباض اذين. طب فين انبساط الاذين؟ نفسر الكلام ده. الوقت البي ويف ده قلنا بتمثل ايه؟ بتمثل الارتيريال ديبولاريزيشن. الكيو ار اس بتمثل الفنتريكولار ديبولاريزيشن، اما التي بتمثل الفنتريكولار ريبولاريزيشن. خلاص بيبتدي يرتاح بقى. حلو. هنعرف يعني ايه ديبولاريزيشن وبولاريزيشن كمان شويه، بس محتاجين نعرف دلوقتي. انت قلت في انقباض للبطين وانبساط للبطين وانقباض للاذين. فين انبساط الاذين؟ قال لك بيحصل ريلاكسيشن للاذين، بس اول ما بيحصل ريلاكسيشن للاذين بتبقى ويف، بيطلع ويف ضعيفه. الويف بتبقى في وقت انقباض البطين الكيو ار اس دي، الويف الكبيره دهيت بتغطي على الويف الضعيفه. تاني احنا دلوقتي قلنا بيحصل انقباض للبطين، بيحصل انبساط للبطين، وبيحصل انقباض للاذين. فين انبساط الاذين؟ قال لك الاذين بينقبضوا بس بيعملوا ويف ضعيفه، الويف بتاعت البطين بتغطي عليها. لسه مكملين مع بعض الاي سي جي. بص على الرسم بتاعت الالكترود ده. دلوقتي انت قلت لي ان في ويف بتطلع، ويف بتنزل، ويف طالعه، ويف نازله، وفي بيز لاين. حلو الكلام. خلينا نتفق كده، الويف اللي طالعه دي بوزيتيف، اللي نازله دي نيجاتيف، جايبه بيز لاين، يبقى ده ايزو الكتريك، ان مفيش امبالسز خالص. بص على الرسم دلوقتي. الالكترود ده لما الامبالسز بتيجي ناحيته بيروح عامل هوب ويف لفوق، يبقى دي بوزيتيف. الامبالسز اواي فروم بتبعد عنه بيبتدي يعمل الويف لتحت اللي هي نيجاتيف. طب راحت له وهوب بعدت عنده، فبيعمل اللي هي الويف لفوق، وبعد كده بيعمل لنا اللي هي الويف لتحت. ماشي. دلوقتي الورقه بتاعت الاي سي جي ده بتبقى فيها مربعات زي رسم البياني بتاع اعدادي. حلو. المربعات دي نتفق كده، المربع الصغير بيمثل 4/100 من الثانيه، المربع الكبير بيبقى طبعا 5 في 5. احنا قلنا المربع الصغير بيبقى كام؟ 4/100 سكند من الثانيه يعني. اذا المربع الكبير كام؟ تضرب 5 في 4/100 هيديك ايه؟ 2/10 من الثانية. يعني كم من الثانية؟ يعني خمس الثانية. إذا 5 مربعات كبار جنب بعض بيمثلوا كام ثانية؟ 1 ثانية. تاني عشان الحتة دي مهمة. المربعات بتاعت الاي سي جي، المربع الصغير بيمثل كام من الثانية؟ 4/100 من الثانية. طب حلو. المربع الكبير 5 في 4/100 هيديك 2/10 من الثانية. يعني كام؟ يعني خمس الثانية. إذا 5 مربعات كبار جنب بعض بيمثلوا 1 ثانية. تمام. لسه مكملين مع بعض يا شباب الاي سي جي. قال لك بعد كده احنا لسه قايلين من شوية كده ان الويف بتاعت الاي سي جي بتبقى ماشية بايه؟ بي كيو ار اس تي. حلو. البي دي بتبقى كام مربع؟ بتبقى حوالي 2.5 في 2.5، 2.5 طول و2.5 عرض. حلو. بعد كده نلاقي البي ار انترفال. البي ار انترفال دي بتمثل حوالي 3 ل 5 مربعات صغيرين. بي ار انترفال بتمثل كام؟ عشان هنحتاجها بعد كده في الديسيسز اوف ذا هارت. بتمثل حوالي من 3.25 سمول سكوير. يعني كام؟ يعني من 12/100 ل 2/10 سكند. بعد كده هنلاقي الايه؟ الكيو ار اس كومبلكس دي بتمثل حوالي 3 سمول سكويرز، وفي بعض الريفرنس بيقول 2.5 سمول سكويرز، يعني اقل من 12/100 سكند. بعد كده هنلاقي التي ويف ودي بتمثل حوالي تلت الار
ويف. نعرف المقاسات كويس عشان هنحتاجها بعد كده فين؟ في الديسيسز اوف ذا الهارت لما نيجي نشرح الاي سي جي انتربريتيشن بارت 2 او الجزء الخاص بالابنورمال. تمام. دلوقتي جهاز رسم القلب وهو بيرسم الامبالسز هيرسم لفوق بيرسم بالملي فولت، انما طول ما هو ماشي لتحت بيرسم بالملي سكند. تمام. دلوقتي بقى جهاز رسم القلب ده يا شباب جهاز فظيع، بيبص على القلب من كام زاويه. هنعرف دلوقتي رسمه الاي سي جي او الورقه بتطلع لنا بتاعه الرسم البياني بتاعه الاي سي جي بيبقى فيها كام؟ 12 ليد اي سي جي. طب ازاي بالرغم ان فيها 12 ليد اي سي جي يعني فيها 12 فيها 12 ليد الا ان اللي بيتوصلوا على البيشنت حوالي 10 ليدز. ليه 10 ليد؟ لان اللي بيتوصل على البيشنت 4 في الليمبس و6 على الشيست اوف ذا بيشنت اللي هي بتبقى ماشيه من الرجل الشمال اخضر اصفر احمر اسود اللي هي بلحه، وال6 الكترودز اللي بيتوصلوا على الشيست اوف ذا بيشنت. طب ازاي انت قلت ان هم 12 ليد بالرغم انك بتوصل لي على البيشنت 10 ليد بس؟ هنعرف دلوقتي بتبقى ماشيه ازاي في رسم القلب. ليد 1 ليد 2 ليد 3 باللاتيني، وماشيه بعد كده اي في ار اي في ال اي في اف في 1 في 2 في 3 في 4 في 5 في 6. نشوف بقى دلوقتي، خلينا نشتغل على الليد 1 وليد 2 وليد 3 اللي هي باللاتين. لما بتيجي تركب على الليفت ارم والرايت ارم، هنشتغل على الارم الاول. بيبص الاي سي جي بيبص عليها من الناحيه الايه الموجبه، فمن الليفت ارم بالماينس يعني بالسالب، انما الرايت ارم بالبلس بالموجب، يبقى هيبص عليها من هنا. يبقى اذا من الليفت ارم للرايت ارم دي ليد 1. ازاي؟ ان هو بيقيس فرق الجهد بين النقطتين دول. بعد كده من الرايت ارم الليفت فوت دي ليد 2 بيقيس فرق الجهد بين الرايت ارم والليفت فوت. بعد كده من الليفت فوت للليفت ارم ده ليد 3. اذا ليد 1 وليد 2 ليد 3 ده اسمهم باي بولار اللي هو فرق الجهد بين نقطتين. طب بالنسبه للرايت فوت دي عباره عن كهرباء موجبه هنعرفها فيما بعد. يبقى قلنا ليد 1 من الليفت ارم للرايت ارم، يقوم الاي سي جي راسم لك هوب ليد 1 من الرايت ارم للليفت فوت، ليد 2 من الليفت فوت للليفت ارم دي عباره عن ليد 3. تمام. طب بالنسبه للاي في ار والاي في ال والاي في اف، الاي في ار ده على طول مقلوبه في ورقه الرسم الاي سي جي. دلوقتي هناخد بقى كل امبالسز ونفسرها. الاي في ار دي قال لك اخدنا الامبالسز اللي في الرايت ارم، سوري خلينا نتفق الاول كده قبل بس ما نخش في الموضوع. خلينا نتفق ان الاي في ار والاي في اف والاي في ال ده اسمهم ايه؟ اجيومنتد ليمب ليد. لذلك لو قلنا الاي في ار مثلا تبقى اجيومنتد فيكتور ليمب اللي هو مثلا رايت، الاي في اف مثلا اجيومنتد فيكتور في دي اللي هي فيكتور، والليد بقى مثلا اف يبقى ليفت. حلو. يعني ايه اوجمنتد؟ دي تكبير او تعزيز. قال لك الاي في ار اخدنا الامبالسز اللي ماشيه في الرايت ار وكبرناها عززناها بصينا عليها بعين كبيره لما تكون الشحنه اللي فيها موجبه. طب الاي في اف اخدنا الامبالسز اللي ماشيه في الليفت فود وكبرناها وعززناها لما تكون الشحنه اللي فيها موجبه. طب الاي في ال قال لك برضه نفس النظام، اخدنا الامبالسز اللي ماشيه في الليفت ارم وكبرناها وعززناها بصينا عليها بعين كبيره لما تكون الشحنه اللي فيها موجبه. ودي ازاي الميكانيزم ان ازاي الاي سي جي ده بيرسم لنا الامبالسز. تمام. يبقى احنا قلنا ان الاي سي جي ده بيبص على القلب من ايه؟ من كام زاويه؟ بيبص عليها من ناحيه السبتال، انتيريور، انفيريور، لاترال. طب السبتال بيمثل ايه في الاي سي جي؟ في 1 وفي 2. طب الانتيريور في 3 وفي 4. طب الانفيريور 2 و3 واي في اف اللي هي ليد 2 وليد 3 والاي في اف. طب اللاترال اللي هي ليد 1 واي في ال. واعرف الحاجات دي كويس عشان هتعرفها بعد كده لما تيجي تشخص حالات الميوكاردال انفراكشن، هيقول لك حدد لي مكان الجلطه في القلب. تمام. لسه مكملين الاي سي جي. نقول ازاي بنحسب الريت بتاع الهارت، ازاي بنحسب معدل ضربات القلب من الرسمه اللي بتبقى قدامنا. لو الريزم ريجولار له طريقه، ولو الريزم irregular له طريقه ثانيه. لو ريجولار هنحسبه بطريقتين، طريقه ال 300 وطريقه ال 1500. طريقه ال 300 دي طريقه سهله وكل الشباب عارفاها، بس هي مش دقيقه قوي. ال 1500 حاجه فيري اكيوريت. ال 300 انك بتحسب عدد المربعات اللي بين كل ار ويف. سي مثلا لو عدد المربعات اللي بين الار ويف 3 يبقى 300 على 3 فيها المية. طب طريقة ال 1500 انك بتعد عدد المربعات الصغيرة اللي في بين الار ويف وتقسمها على 1500. خلينا نشوف.
لو عدد المربعات مثلا طلع 25 يبقى 1500 سوري على ال 1000 على ال 25. لو طلع مثلا هي 26 27 كذلك برضو 1500 على 26. تمام. نشوف بقى لو الريزم irregular هتعد الار ويف في 30 مربع. 30 مربع يعني كام ثانية؟ 6 ثواني. اضرب كده 30 في 2 من 10 اللي هي عدد الثواني بتاعة مربع كبير، هتديك لما نضرب 30 في 2 من 10 هتديك 6 ثواني. سي مثلا لو قلنا عدينا الار ويف في 30 مربع طلعت مثلا 7 يبقى 7 في 10 ب 70، طلعت 8 يبقى 8 في 10 ب 80. دي في حالة لو الريزم irregular. وبكده الحمد لله شرحنا الميكانيزم اوف ذا pulses اوف ذا الهارت، ازاي الكهرباء بتمشي في القلب، ايه بينقبض وايه بينبسط. عرفنا البي ويف دي بتمثل ايه، الكيو ار اس بتمثل ايه، الاس تي سيجمنت والتي ويف. عرفنا الجهاز رسم القلب ده بيرسم لنا الامبالسس ازاي. عرفنا بنحسب الريت ازاي. اعرف النورمال كويس عشان تعرف تجيب الابنورمال، اعرف المقاسات كويس، اعرف التايم كويس، الريت كويس، عشان تعرف تفسر الجزء الاب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده بيتكون من 4 تشامبرز، والبيريكارديوم ده ملفوف عليه في بايكاسبيد وكمان ترايكاسبيد، بيدخل له ارتري ويخرج فين. ده الضغط العالي بيطلع 120، ضغط الواطي بينزل 80. ضغط العالي بيطلع 120 والضغط الواطي الهار ده اورجن قد قبضة ايدك اليمين. الهار شغال بيضخ الدم في الشرايين. الهار ده اورجن قد قبضة ايدك اليمين. الهار شغال بيضخ الدم في الشرايين. لما الفنتريكلز كونتراكت بتسمع صوت اللب، ولما الفنتريكلز ريلاكس بتسمع صوت الدب. اللب لونج لو والدب شورت هاي. باي وتراي يقفل سيمي لونر يفتح، يقف ما بيقفش، يهنج ما يهنجش. اتكلموا على مين؟ ده دقاته 70. قمة الغباء انك تفتكر انه عادي، ده خيالي من الاخر. الهار ده اورجن قد قبضة ايدك اليمين. الهار شغال بيضخ الدم في الشرايين. ده عمال يدق للنهر بيدق الساينو اتريال نود بتخليه يفضل يدق. ده عمال يدق للنهر بيدق الساينو اتريال نود بتخليه يفضل يدق. ده عمال يدق للنهر بيدق الساينو اتريال نود بتخليه يفضل يدق.